السلام عليكم. اليوم غادي نحضر واحد لو كيك بالحامض والبافو. يا سلام، تيجي رائع جدا، والمذاق ديالو مغاير على المذاق ديال لو كيك العادي. هناك المقادير، هادو هما المقادير ديال لو كيك، وغنوجدو غنحضروا كذلك لو سيرو بالحامض اللي غيجي من الفوق، والتزيين بالليمون معسل او الحامض او قشور الحامض معسلين، يعني ممكن توجدوهم في الدار، ممكن تشريهم عند محل ديال المستلزمات الحلويات. يعني انا شريت صراحه، شريت القشور د الحامض معسلين. هنايا 220 غرام ديال الطحين، 130 غرام ديال اللبن، ممكن اللي عندكم اللبن سي بيان، ما عندكمش ديروا 130 غرام د الحليب وتزيدوا عليه قطرات ديال الخل تيولي لبن. هنايا 120 غرام ديال السنيده، انا درت استعملت سكرو، ممكن تستعملوا سنيده عاديه. 40 غرام ديال البافو، 3 د البيضات، 3 حتى 4 د القشور ديال الحامض، انا تعجبني لو قود الحامض، معلقه صغيره ديال البيكربونات، خماره ايفاني، و كاس لارب ديال الزيت، بيان سور كاس لارب ديال الزيت. بالنسبه لو سيرو تنحتاجو كاس لارب ديال سنيده، و 3 حتى 4 د الحامضات معصورين، وبيان سور للتزيين قشور د الليمون معسلين. انا هنايا شريتهم، ممكن توجدوهم، شريتهم عند مستلزمات الحلويات تلقاوهم عندهم، د الليمون او د الحامض. انا لقيت د الليمون درتهم لان ديجا لو غود لو سيترون في غالب في لو كيك. نبداو على بركه الله. نبداو بالمواد السائله، يعني نحاولوا نبداو بالبيض، نطربوا البيض مع الزيت، مع كاس اللارب ديال الزيت. كاس اللارب ديال الزيت، ونحاولوا نديروا قبيصه د الملحه. دائما في لو كيك في اي وصفه نحاولوا نديروا قبيصه د الملحه، هي اللي تترفع او الغلاف داك لو غو ديال لو كيك او ديال داك الحلوه. قبيصه د الملحه، كاس اللارب ديال الزيت، و 3 د البيضات غادي نطربوهم مزيان، ونبداو نزيدوا اللبن ديالنا وسنيده. هنا تنزيد شويه ديال السنيده، كما قلت لكم انا استعملت سيكرو، ممكن تستعملوا سنيده عاديه. هذه سيكرو شويه ناقصه في لو سكر ديالها. غادي نزيدوا اللبن، كما قلت لكم اللي ما عندوش اللبن يدير الحليب مع قطرات الخل ويخليهم شويه تيرجعوا بحال اللبن. من الاحسن تستعملوا اللبن. غادي نزيدوا الفاني، معلقه صغيره ديال البيكربونات، تنطربوا كلشي، وتنوجدوا من جهه اخرى المواد الجافه اللي تنديرهم خارج. ممكن تستعملوا طراب الروبو او طراب كهربائي او باليد، يعني ماشي مشكل. هنا درت الطحين، الخميره، قشور الحامض والبافو، وغنزيدهم على البيض خارج الطراب، يعني بيديا بلا سباتول. تنحاول نطلع داك الخليط. كما قلت لكم ممكن تستعملوا يديكم، با بروبليم. الطراب اليدوي ممكن. هنا درت لو مول ديالي، دهنته بالزبده ودهنته بالطحين، ودرت له الطحين، وغنحاول نخوي داك الخليط، ونحاول نطلع يدي باش لو كيك يتهوى شويه. كما تتشوفوا تنبدا نخوي وتنطلع يديا باش الكيك يكون مويلو. بيان سور تنوجد الفران ديالي على 170 درجه، عندي الفران كهربائي 170 درجه 45 دقيقه، العافيه تورنونت، يعني الفونتيلاتور بالنسبه، او فران عادي العافيه من التحت حتى تطلع لو كيك، وتنحمروها شويه من الفوق. تنحاولوا
ندخلوها الفران. هنا تنوجدوا لو سيرو ديالنا، داك 3 أو 4 الحامضات كما تشوفوا. انا تنوجد الحامض قبل تنديرو تنكونجليه. الوغ زدت عليه سنيده وتنحاول نصوب داك لو سيرو ديالي على ما يطيب لو كيك. هنا طاب لو كيك، تندخل فيه داك القطيب ديال الخشب ملي تنخرجو ناشف. الوغ تنحاول نتقب داك يعني طاب، تنحاول ندير تقيبات من الفوق باش تنخوي عليه داك، تنغلفو كامل بداك لو سيرو اللي تيجي ثقيل وزوين ولذيذ بزاف، داك لو غود سيترون. تنحاول نغلف لو كيك ديالي كامل كله كما تتشوفوا جا معسل من الفوق. يا سلام ملي تتعضوا داك لو كيك تيجي داك القرصه ديال الحامض. وهنا تنحاول نزيدو بداك القشور ديال المعسلين ديال الليمون من الفوق، ونخويو عليهم شويه ديال البافو باش ندير ان غابيل شنو كاين لداخل او بلاش، يعني تيبقى تزين ليكم. او طريفه لي طرونج د الحامض من الفوق والنعناع. يعني كما تتشوفوا لو كيك تيجي جد رائع وتيجي مويلو من الداخل. ما تنساوش انكم تجربوه، وصفه هائله وزوينه بزاف. بصحه.